مساكم الله بالخير. موضوع طبي لهذا الأسبوع راح يكون عن اللحمية عند الأطفال، وشو أسباب الشخير وكيف طرق علاجها. نشوفكم بعدين. الكثير من الأطفال يعانون من الشخير، طبعا أكثر سبب هو الزكام أو الحساسية، بس بعض الحالات سببها اللحمية، تضخم اللحمية. أنا اليوم راح أتكلم عن اللحمية فقط. بالمناسبة أي دواء أذكره ليس علاج لطفلك، إذا عنده مشكلة روح للطبيب. الآباء اللي عندهم طفل فيه لحمية يلاحظون أن تنفسه يكون مرتفع الصوت، يوم يتنفس مخشمة والصوت شوي يكون عالي. ولما ينام الطفل عاد تسمع صوت الشخير على الرايح وعلى الجاي، الطفل يشاخر مسكين، وبعض الأحيان يتعرق، وبعض الأحيان ينقطع عنه النفس. تلاقي الطفل يشاخر فجأة يوقف، ينقطع عنه النفس ثواني ويصحى من النوم ويرد ينام. تتكرر المشكلة. تخيل ان هاي المشكلة تتكرر يوميا للطفل اكثر من مرة وهو نايم، ينقطع النفس ويصحى، ينقطع النفس ويصحى. شو بصير له في اليوم اللي بعده؟ راح يؤدي الى قلة النوم، وطبيعي الطفل راح يكون مسطل طول اليوم وتشوفه عادي ينام، او بالعكس ممكن تشوف الطفل حركي بزيادة عن اللزوم، نشيط بزيادة عن اللزوم، كأنك تحس انه عنده فرط حركة. بس المشكلة ليست فرط حركة بكثر ما هي قلة نوم. وإذا استمرت المشكلة لفترة طويلة الطفل راح يتأثر في المدارس، مستوى التعليمي راح يكون ضعيف لأنه ما ينام في الليل، فتركيزه يكون قليل جدا، وهذه المشكلة الرئيسية. في بحث جميل أجروه في أحد الدول في أوروبا، خذوا طلاب المدارس اللي مستواهم ضعيف في الصف الأول وفحصوهم، بعضهم طلع عندهم لحمية، شالوا لهم لحمية وشالوا اللوز معاهم، وشافوا مستواهم الدراسي بعدها بسنة، أغلبهم تحسن مستواهم الدراسي. بالنسبة لعلاج مشكلة اللحمية قبل التدخل الجراحي هناك علاج واحد ممكن يساعدنا وممكن يغنينا عن الجراحة. العلاج عبارة عن كورتيزون بخاخ في الأنف اسمه نيزونكس، تستخدمه ل6 أسابيع إلى 8 أسابيع وتشوف النتيجة. كثير من الأطفال يستفيدون منه، بس المشكلة أنك بعد ما توقف العلاج بعض الأطفال تنتكس الحالة مرة ثانية، فهاي العلاج يكون الجراحة. استئصال اللحمية أو استئصال اللوز كجراحة بسيطة جدا ما تطول، والأمور طيبة، الطفل يدخل يخلص العملية ويطلع نفس اليوم. في النهاية أقول إذا طفلك كان يعاني من الشخير وانقطاع التنفس يفضل أنك تاخذه للطبيب، وممكن يبدأ على العلاج. وإذا طفلك كان يعاني من فرط الحركة وقلة التركيز وكان عنده شخير، فرط الحركة ترى سببه اللحمية بس، عالج اللحمية بيتحسن الطفل.